السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو واحد اخر. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا لونيت توبوغرافي. ما بغيتش نبدا معاك في رايونمون نيفيلمون با رايونمون، حيت ديجا بدينا تيب دو نيفيلمون ديالك شفنا با رايونمون با شمينمون با ميكست. مي بديت معاك في ليكزيرسيس ديال با رايونمون، قلت لك لا ليكتور سوبيريور انفيريور اي نيفلور ما تعرفنيش علاش كنهضر. دونك لهذا في هذا الفيديو حاولت نوضح لكم لا لونيت توبوغرافي، داك العدسه اللي كتشوف بها نتايا في داك النيفو ديالك، نيفو شونتي ولا تيودوريس ولا ستاسيون توتال ولا كيف سوا داك لاباراي اللي عندك. داك لا لونيت الشيما ديالها هي هادي، اي لي انسترومون تري امبورطون. الوغ لا لونيت توبوغرافي هي هادي كيف ما كتشوف، عندك واحد لي زاكس متقاطعين، عندك هاد العدسه هادي كتسمى اوكولير، العينيه باش كتشوف فيها العين ديالك. ابخي كتلقى واحد الريتيكول، واحد الشبكه كيبان لك نتايا واحد الدغواط واحد الخط، ولكن هي راه سيركل. علاش هو الشيما ديالها هنايا؟ دونك ملي كتقطع نتايا ديك لاكو كتبان لك ريتيكول ديك الشبكه. ابخي كيبان لك واحد لاكس دو فيزي، هو اللي كتشوف فيه نتايا هاد المسار، هاد المحور ديال الرؤيه. اي فينالمون لوبجيكتيف هذاك اللي كتشوفو نتايا هو هذا السان ديالو، ستادير لوبجيكتيف، الشيء كتفيزي نتايا ديك لا شوز اللي كتشوف. الوغ هاد الريتيكول هادي، هاد الشبكه هادي ها هي الشيما ديالها عاوتاني، هاد الخط هادي ها هو الشيما ديالها. راه هنا في السيركل هنايا عندنا هنايا واحد لاكس، واحد الفيل خيط، واحد لو تخي دايز في الميليو كيقسم داك السيركل على جوج، كيتسمى لو فيل فيرتيكال جاي عمودي، هو اللي كيخليك باش كتشوف ديك لي بوين ديال لا ميغ. ابخي كتلقى عندك واحد لا فيل لو فيل ستاديميتريك سوبيريور، واحد الخيط اللي كتقرا فيه لا ليكتور اللي كيتسمى سوبيريور او دونك سوا تقول لو فيل ستاديميتريك سوبيريور او تقول لو فيل ستاديميتريك او العالي فوقاني. دونك هادو كيخليك باش كتشوف لا ليكتور انت كدير ديك لا ليميت ديالك وكتشوف والله ملي انت حطيتيها لهيه داك الفيل داك الخيط الفوقاني كنقرا به لا ليكتور سوبيريور. دونك لو فيل ستاديميتريك سوبيريور او لو فيل ستاديميتريك او كيمكن لي ولا كيخول لي ولا كيسمح لي باش نقرا ديك لا ليكتور ستاديميتريك سوبيريور او لا ليكتور ستاديميتريك او. داكور، لا ليكتور سوبيريور تو سامبلومون. اوسي كتلقى هنا في الوسط واحد لو فيل نيفلور، واحد الخيط جاي في الوسط. زعما راه حطيت ديك لا لونيت شفتي لا ليكتور سوبيريور كيبان لك داك الخط عاوتاني اللي جاي نيفلور في الوسط الموين المساوي ديال ديك لا ليكتور يجي قبالتها. دونك هذيك لا ليكتور اوسي كتسمى لا ليكتور نيفلور. اي فينالمون هذا الخط هذا الثالث ثاني لو فيل ستاديميتريك انفيريور او لو فيل ستاديميتريك با. مورا حطيت ديك لا لونيت شفتي لا ليكتور سوبيريور لا ليكتور نيفلور كتشوف ديك لا فيل ستاديميتريك انفيريور او لا فيل ستاديميتريك با، كتشوف لا ليكتور انفيريور ou la lecture stadimétrique ou la lecture inférieure ou la lecture bas. Donc التحتانية. Donc la lunette tout simplement نورمال كتحط داك الريتيكول كيبان لك 3 دي تخي، 3 دي فيل، الفوقاني والوسطاني والتحتاني. الفوقاني كيخول لك باش تشوف لا ليكتور سوبيريور، الوسطاني باش كيسمح لك يخول لك تشوف لا ليكتور نيفلور وسطانية، اي فينالمون لو فيل نيفلور كيخول لك باش تشوف لا ليكتور تحتانية نيفلور. باردون التحتانية انفيريور، الفوقانية سوبيريور، والوسطانية نيفلور، والتحتانية انفيريور. دونك هادوما لي زانستريمون كيوتيليزي اللي كيتستعملو اللي كنسمعو بهم في لا لونيت توبوغرافيك. دونك هادي هي لا كوب ديالها. دونك دابا بحال عطيتك واحد ليموسيون باش ملي نبدا معاك في باغايونمون تعرفني اش كنهضر في لاكتيو سوبيريور ولا نيفلور انفيريور، تعرفني اش كنهضر بصافي. دونك ساهل هاد لي زانستريمون تعقل عليهم. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله نبداو في نيفيلمون باغايونمون. دونك نشوفكم الفيديو الجاي، شكرا على المشاهده، الله يعاون.